في عالم تحكمه التقنية ويتربع على عرشه ملاك الإمبراطوريات المطورة لبرامج التواصل الاجتماعي، نجد أنفسنا مقيدين رغما عنا ومجبرون على التنازل عن بعض أو كثير من حرياتنا الشخصية وبياناتنا للاستفادة من هذه التطبيقات التي أصبح الاستغناء عنها مستحيلا. ولكن حتى مع هذه التنازلات لا يزال لدى الجماهير العالمية رمق أخير من مقاومة، أي يمكنك الحصول على البيانات ولكن بسرية دون أن يكون ذلك بموافقة اضطرارية. أهلا بكم في الأناقة الفكرية، أنا الدكتور محمود الحس. واتساب، الأداة الجديدة للسطو على بيانات المستخدمين من قبل إمبراطورية فيسبوك. قدم واتساب منذ انطلاقه العديد من الميزات التي جذب منها ما يزيد عن 2 مليار مستخدم إليه من جميع أنحاء العالم، أهمها خصوصية البيانات ودرجة الأمان العالية، حيث أنه يوفر تشفير المحادثات وفقا لمبدأ End-to-End Encryption، بمعنى أنه لا أحد يمكنه الاطلاع على المحادثات سوى المرسل والمستقبل، بما في ذلك الفيديوهات والملفات والنصوص والصور. وقد تم تطوير كود التشفير الذي يستخدمه واتساب من قبل Open Whisper Systems، وهي الشركة ذاتها التي طورت تطبيق سيجنال الذي شاع ذكره مؤخرا والذي تم طرحه كبديل لتطبيق واتساب. وعلى الرغم من أن جميع المحادثات مشفرة عبر واتساب، إلا أن النسخ الاحتياطية من البيانات غير مشفرة، ويمكن لمن يملك الصلاحية الاطلاع عليها بالكامل. بالإضافة إلى ذلك نجد أن بيانات التعريف الخاصة بواتساب ميتا داتا غير مشفرة نهائيا، بمعنى أنه يمكن الاطلاع على أوقات المحادثات وأطرافها والوقت المستغرق في المحادثة من أطراف تحددها الشركة، مع التشديد مجددا على أن المحادثات نفسها مشفرة. على مستوى المستخدمين يمكن أن يتم إغلاق المحادثة بخاصية التحقق الثنائي Two Factor Authentication. أما على مستوى سياسة الخصوصية فيمتلك واتساب صلاحيات واسعة للاطلاع على بيانات المستخدم. وبعد أن تم شراء تطبيق واتساب بإمبراطورية فيسبوك الذي يتربع على عرشها مارك زوكربيرغ، شكك الكثير حول تلاعب فيسبوك بسياسات الخصوصية وأمن البيانات، وخصوصا تأثير اسم فيسبوك الذي كان متهما أمام الجهات الرسمية الأمريكية وعلى العلن بالتلاعب ببيانات المستخدمين واستخدام معلوماتهم الشخصية وإخضاعهم لمصفوفات برمجية توجه الإعلان للمستخدمين بحسب اهتماماتهم، تعظيما للربح وضمانا لتسويق أكثر فاعلية، بغض النظر عن الانتهاكات التي يرتكبها بحق بياناتهم وخصوصيتهم. للأسف بدائل عن هذا التطبيق لم تكن موجودة حتى اليوم. أما المخاوف التي أثيرت مؤخرا حول التطبيق فتتعلق أيضا بخصوصية الأفراد بسبب التكامل مع منصات فيسبوك وإنستغرام ولسحب البيانات واستخدامها في الإعلانات، وكأن انتهاكات فيسبوك وإنستغرام لم تكن كافية. حملة عزوف جماعي من واتساب تنص سياسة الخصوصية الجديدة لواتساب السماح للتطبيق بمشاركة رقم الهاتف وعنوان الخادم وبيانات الهاتف المحمول مع فيسبوك. بالإضافة إلى ذلك تتضمن البيانات التي سيشاركها واتساب مع فيسبوك معلومات الخدمة وتسجيل الحساب وكيفية التفاعل مع الآخرين، الأمر الذي أحدث موجة نزوح غير عادية إلى تطبيقات أخرى أهمها تيليجرام وسيجنال. تطبيق تيليجرام أمان منقوص هو أحد البدائل التي لجأ إليها الهاربون من استغلال واتساب لحاجاتهم إليه. يدعم التطبيق خاصية التشفير إلا أنها غير مفعلة تلقائيا by default، فهي تحتاج إلى التفعيل اليدوي تحت مسمى Secret Chat بين المرسل والمستقبل. المحادثات عبر تطبيق تيليجرام مشفرة تماما على جهاز الهاتف، لكنها ليست كذلك عبر سيرفرات الشركة المطورة، بمعنى شركة تيليجرام يمكنها الاطلاع على المحادثات ولكن وفق بروتوكول مشدد وإجراءات مطولة تتبع لأوامر قضائية معينة وفي حالات نادرة كتهديد أمن قومي مثلا. حتى يومنا هذا لم تقم الشركة بفك التشفير عن المحادثات لصالح أي طرف ثالث. بروتوكول التشفير المستخدم في تطوير تيليجرام هو MT Proto مغلق المصدر، بمعنى Closed Source Code يتبع لنفس الشركة المطورة لبروتوكول واتساب، الأمر الذي زاد مهمة الباحثين عن مدى أمنه صعوبة. من الجدير بالذكر أيضا أن المحادثات الجماعية غير مشفرة نهائيا، هذه الخاصية متوفرة للمحادثات الفردية فقط. ومن العيوب الأخرى أيضا أن نسخة المستخدم ديسكتوب لأجهزة PC واللابتوب لا تدعم التشفير إلا على أجهزة ماك ذات نظام تشغيل iOS. تطبيق سيجنال بديل شبه مثالي. كود تطبيق سيجنال مفتوح المصدر، مما يعني أنه يمكن للباحثين التحقق من سلامته بسهولة،
كما أنه يدعم خاصية تشفير شاملة تضم المحادثات الفردية والجماعية وتشمل أنواع الملفات بأنواعها المختلفة، نصوص وفيديوهات وصور وغيرها. بيانات مشفرة بالكامل. يعتبر تطبيق سيجنال أفضل من واتساب لأنه يستخدم ميتا داتا، بمعنى أن البيانات أطراف المحادثة والوقت سرية لدرجة أن الشركة نفسها لا يمكن الاطلاع عليها. يمكن إغلاق تطبيق سيجنال بكلمة سر واحدة وبسيطة، وخاصية التحقيق الثنائي Two Factor Authentication. ومما يزيد من أمن البيانات لدى سيجنال أن النسخ الاحتياطية لها متوفر فقط على الهاتف ولا يتبع للتخزين السحابي iCloud. بالإضافة إلى ذلك، تطبيق سيجنال لا يتطلب صلاحيات على بيانات المستخدم من ضمن سياسات الاستخدام. شركة سيجنال لا تشارك البيانات مع طرف ثالث أبداً بأي حال من الأحوال، وهي تعتمد على التبرعات والهبات وليست إعلانات حتى الآن. ختاماً، تجدر الإشارة إلى أن أحد مؤسسي الشركة كان من ضمن مؤسسي واتساب، وقد ترك منصبه فور بيع واتساب لشركة فيسبوك، ومن هنا تم تأسيس شركة سيجنال. خضوع واستسلام. تحت الضغط الجماهيري الكبير والانتقادات اللاذعة، تراجعت شركة واتساب عن سياستها الجديدة، وأعلنت عن أن سياستها الجديدة فهمت بشكل خاطئ، الأمر الذي لم يوقف انتقال الملايين إلى تطبيقات بديلة خصوصا سيجنال. هل تنجح الشركة في تهدئة الجماهير وإنقاذ نفسها من الانهيار؟ أعطنا رأيك في التعليقات. شكرا جزيلا.